فوتو يا فوتو. انا دخلت عشان انتوا تبقوا جوه. هو ده فرصه يا ريت فوتو يا جدعان. هو الفوتو كده مش هينفع يا جدعان. يا جماعه يا جماعه مش هينفع يا باشا. باشا لا ما بقاش تقطع بتاع النسرين عامله ايه؟ النسرين يا ثواني يا اروى اروى خليك انا يا جماعه بقى تمام ده عموما انا لسه عليك ليلى.